هادي شكيت في هذيك الحمقى اللي كتطلع كل مرة كدير لنا فيلم. سمعوا شو عرفوا واش هي ولا ماشي هي. الو. السلام مايا. سلام. لاباس عليك؟ الحمد لله. حشمت، ما عرفتش. المهم فرحانة وفي نفس الوقت تخلطت معايا. مرحبا. المهم انا déjà كنت طلعت معك واحد المرة. ما عرفتي واش عقلتي على ال compte ولا لا. المهم ما عليناش. باش ندخل لك في الموضوع نيشان، انا المهم كان عندي مشكل، الحمد لله كنتي وريتيني بزاف الحاجات وراني دابا بخير. غير هو عندي واحد السؤال، واحد الولد باغي يتزوج بيا، ولكن داكشي بقوة هو perfect بزاف معايا ولا كيدخل لي الشك، وعليها بغيت نتشاور معاك، ما عرفتش. عاودي لينا شكون هو هذا الملك الطاهر اللي جاك من السماء قوة ما المهم اولا شي غير حيتاش قلتيها بحال هكا. لا، حيت انا براسي، اسمعني، حيت انا براسي كنقول واو واش انت هادشي اصلا كله. شمالية، انت اصلا طنجاويه تطوانيه ولا شاونيه، انت اصلا ما غتعرفيش مزيان. الصراحة اختي واخا ذكية في شي حوايج، اختي مصمكه في شي حوايج ديال الرجال. لا انت مصمكه بوا. اولا انا ما عقلتش على l'histoire ديالك اللي كنتي طلعتي بها. المهم ما عليناش. شحال عندك من عام؟ 25. اش كديري في حياتك؟ خدامه، جالسة؟ انا حاليا واش نعطي les détails ولا جاوبيني على قد السؤال، خدامه ولا جالسة؟ OK، انا خدامه وكنقرا. انت خدامه وكتقراي بحال ديال لا دازت. واخا OK. وغير باش نشرح لك. واخا عندك ال salaire ديالك مزيان. واخا هاد السيد شحال عنده من عام؟ العريس شحال عنده من عام؟ عائشة العريس 32. ضحكتيني، اسمح لي. معليش، عنده 32 عام. واخا. هو فايت مزوج؟ لا حتى حاجة، انا مزوجه مطلقه. d'accord، هو عمر ما تزوج. لا. دابا ومغربي؟ لا، انا ما عايشاش في المغرب. منين اصله خونا؟ صندالة. ايران. لا ولكن بلاتي ماشي ديك النوع يعني ديال الدين وديال غير باش لا واخا ايراني ولا ما كاينش داك النوع اللي لا شوف، كي غنقول لك يعني، إيه انا براسي ايران يعني عمرها كانت عندي فكرة انني نكون مع هذا السيد، ولكن غير باش تعرف كيفاش لقيت. هذه هي الصدمة. لا راه كتخربقي المشكلة. كتخربقي. لا اسمعني دابا، انا مشكلة فين تلاقيته؟ نقول ولا بلاش؟ نقول. خفت. المهم ما عليناش، انا ما قلتش اصلا شنو بلاد كاينه. دابا هو champion، يمكن تقدر تعقل على هذا déjà، هو champion، بطل العالم ياك، وعنده la salle، وانا كنت خدامه عنده في la salle. انا نقول شنو كنخدم في la salle؟ لا. واش انت كنتي طلعتي حتى انت رياضية ياك؟ اييه هادي. واش انت ما كتقاديش غير اللي جا قال لك السلام عليكم تجوجوا؟ لا لا، انا كنت هضرت مع هذا الراجل نيت هو هذا. واش كنتي طلعتي في Patreon ولا هنا؟ لا هنايا. OK d'accord. دابا صافي عقلت شي تشاش بحال هكا، حتى هو رياضي وعمرها دار وخدمك وداك الشيء، وانتي رياضي كتلعبي les combats وداك الشيء ياك؟ لا ماشي خدمني. صافي سيري توكلي على الله، سيري جو عاودي لينا، ما حنا مساليين. غير سيري حيت كدوري سيري شوفي، حيت كنتي مقتنعة به ما كنتيش طلعي تسوليني من راسك. لا حيت شوف سمعني، انا حيت مجوجه مطلقه، بغيت حاليا نتشاور مع شي واحد بالعقل. والله عندك 25 ans، راه يلاه عندك 25 عام. واوروبا اش عافاكم، اش مزربكم على لا انا ما باغاش نتزوج الشهر اللي ماجي. انا دابا ما باغاش تتزوجي الشهر اللي ماجي ولا ما فهمتكش. لا حيت لا اسمعني دابا، حيت انا كنشوف اللايفات ديالك وكتهضر على هاد les nationalités هادو ما كيعجبوكش. انا الناس كاملين اللي في l'entourage ديالي كنسقسيهم كلشي كيهضر عليه بالخير، يعني ما عمري سمعت شي حد هضر فيه خايب. القانون المايوي يقول هذاك اللي كلشي كيهضر عليه بالخير هو اللي غادي يحورك احسن تخويره في حياتك. هذاك اللي غادي يولي بالك وسط النهار يبداو يبانوا لك الجنون كيتراقصوا. ولكن غير حيت هو من الايران يعني ما خصنيش نكون معاه انا. هذا هو السؤال، حيت واحد l'ADN spécifique ليهم يتزوجوا مع بعضياتهم، واحد le caractère spécifique ليهم يبقاو مع بعضياتهم. ويعني واخا حيت انا حاليا بقوة سؤال، اش كنسمع. عجبك فيه؟ كلشي، ما نكذبش عليك. يلا قولي شنو كلشي، اش عجبك، اش بينك وبينك؟ المهم. عجبك كلشي، ناعسه معاه؟ اه. مزيان، عجبك في النعاس، وانت فايت فيك الجواج، donc عارفه اش كدير. قبل si قبل النعاس، انا قبل النعاس كان علاش عجبني؟ اولا ما عمره في حياته كيطلع عينه في شي بنت ولا فيا انا ولا في بزاف الحاجات. donc كيعجبوه الدراري وباغي ياخذك تعدك 25 لا. عام. لا لا. حمار. لا لا لا. ولا كيعجبو اسمعني. كلشي. غير اسمعني. هو زعما متخلق لدرجة انه ما كيشوف حتى شي بنت، زعما متخلق لدرجة انه ما كيشوف حتى شي بنت، حتى انت ما لا. كانش هو كيشوف. النوع، انا نشرح لك، هو النوع اللي ما كيدخلش في يعني في relation بالمعقول نيشان، كان غير بحال نقول لك غير passe كيعمل جاتو الكان على شي وحده كينعس معاها، حيت اصلا ما عندوش الحق ينعس يوميا مع البنات، حيت كيبني اذا بغى يشارك راه خصو شهر ما ينعس مع حتى بنت. فهمتي؟ donc انا شفت السيد يعني ما جا هضر معايا، ما جاش، يعني طبعا ما غيدخلش يقول لك انا عرفتي انت متيقه راسك، عرفتي اللي لا. سمعك انا سلطان. اللي سمعك كتهضري يقول هادي عارفه اش كتقول، وانا كتباني ليا برهوشه مفقود فيك الامل في الحياه، وهو اللي كاين صافي، هو اللي غنشد. لا، انا كنسولك، انا راه غير حيت كنضحك معاك وصافي، راه ماشي كملي. برهوشه. علاش هو واو؟ كملي، علاش فيه كلشي زوين؟ انا بالنسبة لي غير باش نقول لك على حسب التجربة ديالي، ماشي كنقارنوا ما مع عندك حتى شي ال ex تجربه. ديالي. اولا ما عندك حتى شي تجربه، كملي. لا، تجربه الراجل اللي كنت مجوجه به. واحد. فهمتي؟ واحد. ايه، واحد. اللي طلقتي منه كتقارني. هذا لا، ماشي قلت لك ماشي حيت كنقارن، ولكن انا شنو باغا في واحد الراجل؟ باغا واحد السيد ما يكونش سكايري، ما يكونش كيتابع les drogues. الا كان كيشرب ما عنديش مشكل، ولكن ما يشربش يعني يوميا طاسه تيسكر يضيع عقله. يكون sportif، يكون actif في نهارو، ما يكونش كيمشي غير للخدمة ويجي للدار ينعس حدايا. وملي نكونوا في الدار انا وياه خاصنا بجوج بينا نطيبوا بجوج، نخرجوا بجوج، نعملوا هذا العالم كامل بجوج، فهمتي؟ وانا هذا السيد هذا فاش لقيته ما قلتلوش انا شنو كيعجبني في الراجل، هو automatiquement عامل بحال هكذا. يعني السيد ما عندوش الوقت فين يجلس. دابا قال ولا لك، دابا اش دار معاك؟ شنو هي la proposition ديالو؟ ال proposition ديالو هو قال لي ان فلانه، انا هاد الوقت نسينا خدامه في la salle، كنشوفك مرة مره، بنتي لي سيده معقوله، هذا بغيت نتعرفوا، ويلا تفاهمنا ويلا هذا زعما انا ما باغيش غير نصاحبوا ولا نعسوا، باغي معقول يعني تكون معاك، انا ما امتى وقع وصلت. هادشي؟ شنو اللي امتى وقع؟ امتى وقعت هاد la proposition، هاد الهضرة هادي امتى طرات؟ ما فهمتش زعما فوق هاد الهضرة فوياخ قالها لك؟ دابا حنايا تقريبا على 9 شهور. هاد الهضرة مع قالها لك بعضياتنا. هادي 9 شهور؟ لا لا، ماشي في الاول، ماشي مع هذا السلام عليكم. هاد الجملة اللي قلتي، قال لك اجي نتعرفوا على بعضياتنا. اه. إمتى فوقاش قال؟ قالت؟ في شهر 12، حنا في شهر 3. d'accord، صافي، جربي حظك. دابا انا باش نقول لك، يعني انا bien sûr ما عنديش des expériences بزاف، ولكن بغيت، المشكلة هو الواحد صيفطي لي كيبين تصويرتك انت وياه. نمشي نجيب تليفوني الاخر، خليك معايا، حيت الا شفتكم غنعرف نقرا احسن. نمشي نجيب تليفوني الاخر، خليك معايا. OK. حيت ملي كنشوف الوجه كنقدر نقرا الطاقة اكثر ديال الانسان. واخا، عندك شي تليفون اخر؟ مشات لها ال connexion. معاك، انا معاك، كتسمعني؟ عندك شي تليفون اخر تصيفطي لي منه تصويرتك انت وياه في انستغرام؟ نقدر نصرد لك من هذا ال compte في انستغرام. خاصك تخرجي. تسنى نعطيها. عندي في iPad. عندك ولكن iPad. خصني نصرد تصويره ال iPad. صيفطيها في AirDrop، انا معاك، انا كنتسنى. OK، غير واحد الدقيقه. شوية عليك، حنا مونسين. كتسمعني؟ كتسمعني ياك؟ خليك معايا واحد السر. انا نسرد عليك دابا غير واحد الدقيقة. Surprise. موالفه كنجاوبك في les messages ولا خاصني نمشي لل request؟ ما عمري هضرت معاك messages. Okay. انا صرت عليك، شفتيها؟ بلاتي كنتسنى تبان ليا. واحد البنت قالت لك هذه راه déjà قلتي لها طلعتك داك النهار، وقالت لك الايراني ما مقنعنيش بحال ال ex في النعاس. قلتي هاد الهضرة ولا ما قلتيها؟ طلعتك داك النهار وقالت لك الايراني ما مقنعنيش بحال ال ex في النعاس. قلتي هاد الهضرة ولا ما قلتيهاش؟ قلتيها. لا انا كنت قلت ما كنعسوش يوميا كما الاخر، كما كنت مع الاخر، وقلت لي انت واش باغا اللي يخمجك. صيفطي كتبي coucou، عاودي كتبي لي coucou. انا صيفط لك من هاد ال compte هذا ياك؟ بلاتي بلاتي. انا اللي غنمشي لعندك بلاتي. خليك معايا. انا معك. انا صارت لك سلام.